جيش الاحتلال طلب من الناس الإخلاء المكان فورا. من هالأسبوع لا يوجد أي مساعدات. طلب من المواطنين إخلاء المكان بشكل كامل. معهم 10 دقائق. خلال أسبوع مش حيوجد أي مساعدات، مش حيدخل أي مساعدات إلى قطاع غزة، شمال قطاع غزة. الناس بدأت تروح لأنه الجيش كان واضح في تنبيهاته وتحذيره للناس. على الكره